قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ود وندموچه እናህቶቼ ኢንሻአላህ በዛሬው ክፍለ ጊዜያችን 109ኛ ክፍላችንን የምናይ ነው የሚሆነው። ባለፈው ትምህርታችን ላይ ባቡል መስደር ማብራሪያ አይተን ነበር የቆምነው። ወደ ኢዕራብ የምንገባበት ጊዜ ይሆናል። ከዛ በኋላ ደግሞ ወደ ሌላ ርዕስ ወይም ደግሞ ማብራሪያዎችን የምናነሳ ይሆናል ማለት ነው። እናም በዚህ መሰረት قال المصنف رحمه الله باب المصدر باب خبر لمبتدأ محذوف جوازا تقديره هذا باب ها حرف تنبيه مبنية على السكون ذا اسم إشارة يشار بها للمفرد المذكر الحاضر في محل الرفع مبتدأ مبني على السكون. باب خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. باب مضاف المصدر مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. والجملة من المبتدأ المقدر والخبر المذكور جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب. المصدر مبتدأ مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. هو الاسم هو ضمير فاصل على الأصح مبني على الفتح. الاسم خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. والجملة من المبتدأ والخبر جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب. المنصوب نعت والنعت يتبع المنعوت تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الذي اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة واحد في محل رفع نعت بعد النت مبني على السكون. يجيء فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح. والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. ثالثا حال منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. وصاحب الحال الضمير المستتر في يجيء يبالال. صاحب الحال مالت يحال بالي بيت يجيء هو يا أمي متى ما النص مصدر مالت. ثالثا سوستنيا سيهون من لو السنة سلي صاحب الحال مالت السنة. طيب في تصريف الفعل في حرف جر مبنية على السكون. تصريفي مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. تصريفي مضاف الفعل مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. والجملة من الفعل في والجار ومجرور عفوا الجار في والمجرور تصريفي يالنا متعلق بيجيء. يجيء في تصريف الفعل ثالثا معناته ثالثا في تصريف الفعل ثالثا كائنا في تصريف الفعل أو حال كونه في تصريف الفعل. طيب يجيء لي عن تلتلت نحو وذلك نحو الجملة مستأنفة. نحو مضاف ضرب سنت إعراب ضرب لبباله ضرب فعل ماض في محل الجر مضاف إليه على الفتح عند أو ضرب مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محلي بحركة الحكاية هولت. هذا إن أردت الحكاية وإن لم ترد الحكاية أظهرت ونونت فتقول ضرب مضاف إليه المضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. سوست أو ضرب مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محلي وعلامة جره الفتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف علتان فرعيتان من علل 9 وهما العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. وإن أردت أصل الإعراب قلت ضرب فعل ماض مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا على رأي الجمهور ومحذوف على رأي الكسائي. والضمير يعود إلى مبهم من زيد وعمر تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل رفع فاعل مبني على الفتح. والجملة من الفعل الفاعل في محل الجر مضاف إليه. ضرب سنتعربنا عندنا في محل الجر مضاف إليه مبني على الفتح. عند مضاف إليه حركة الحكاية هولت مضاف إليه كسرة ظاهرة صوست مضاف إليه وعلامة جره فتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة أراد. أمستنيا أصل الإعراب مالتنا. طيب يضرب
هي دمو لببلو يضرب معطوف بحذف حرف العطف فعل مضارع معطوف بحذف حرف العطف للتخفيف ويضرب نبرت واو يتودك علج حرف العطف عندان ديل تخفيف يودك يجلال كذلك ربما حذف المعطوف أيضا إن أزيبوت عليهن واو يتودك علج يضرب معطوفنا ومالنا بمن ضايف لبمون كزي من النسات من اللالن يضرب فعل مضارع معطوف بحذف حرف العطف تلال وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالجر وعلامة جره كسرة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية عند أو يضرب بلن مقرات انشلال يضرب معطوف تبعه بالجر وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالجر وعلامة جره الفتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف علتان فرعيتان من علل 9 وهما العالمية ووزن الفعل السلاي ሶስት ኢራብ ብቻ ነው የምናቀርበው በነገራችን ላይ ምክንያቱም ሙንصرፍ ማረግ አይቻልም እሱ ضربا ሙንصرፍ አድርገናል እኮ ضرب ሙንصرፍ ሆኗል ይሄ ግን ሙንصرፍ ሊደረግ አይችልም لماذا ضرب ሙንصرፍ የሆነበት ማኒዑ علة الصرف ወይም ደግሞ ማላ ينصرف ሊያረጋው የቻለው ተእኒስ ማዕናዊና ዓለምያ ነው ተእኒስን የተገኘው باعتبار الكلمة ነው باعتبار اللفظ አድርገን ምን ማድረግ እንችላለን ሙዘከር ማድረግ እንችላለን አንዱ ዒለት ሊጠፋ ይችላል ማለት ነው በሌላ አነጋገር አንዱ ዒለት ሊጠፋ ይችላል ይሄኛው ግን አይችልም ስለማይችል ሊጠፋ ስለማይችል የግድ ወዝን الفعልና ዓለምያ ስለሆነ ሙንصرፍ የምንለው ኢራብ በፍጹም አይታሰብም ማለት ነው የድሪቡ ላይ ከዚህ በመነሳት አንደኛው የሐረከተ الحكاية ነው መብንይ እንዳትሉትም ደግሞ ሙዳሪ እኮ ሙዕረብ ነው ስለዚህ መብኒ ሊሆን አይችልም ማለት ነው في خارج التراكب ትርጉሙ ተሽቶ መጣበት ቦታ ላይ ማለት ነው جميل ሶስተኛውና የመጨረሻው وان اردت اصل الاعراب قلت يضرب فعل مضارع مرفوع تجرر من نصب الجازم وعلامه رفعه ضمه ظاهره في اخره وفاعل ضمير مستتر في جواز على راي الجمهور ومحذوف على راي الكسائي والضمير يعود الى مبهم من زيد وعمر تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل رفع فاعل نيال الفعل يبالغ والجملة من الفعل والفاعل في محل جر معطوفة بنقراتي لي أصل الإعراب يمن لو كزي تركيب لاي አያገለግልም زي تركيب لاي علامة تعربو የተሻለ ነበረ ትርጉሙ ታስቦ ሲመጣ ያለው ኢዕራብ ነው እሱ ይሄ ፊዕል ነው ይሄ ፋዒል ነው የሚባለው ضرب متى በሚለው ትርጉም ሲታሰብ ነው አሁን ግን ضربን በለው የድሪቡ ضرب ያልከው የድሪቡ ያልከው ቃሉ ነው የተፈለገው ተግባባን ስለዚህ አስል الإعراب እዚህ ቦታ ላይ ያው በተራኪብ ላይ በየአረፍተ ነገሩ ላይ ሲመጣ ያለው ኢዕራብ እንድንማር ተብሎ የተዓረበ እንጂ እዚህ ቦታ ላይ ይገጥማል ተብሎ አይደለም جميل ضربا يالنو معطوف بحذف حرف العطف ايضا وللمعطوف يحكم معطوف عليه تبعه بالجر وعلامة جره كسرة مقدرة من الآخر منع من ظهورها اشتغال محلي بحركة الحكاية وإن أردت أصل الإعراب قلت ضربا مفعول مطلق منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره إيه ترونه ما لا ينصرف أرجو يعربال عندنا جرمان يعربوا كتابوش ضربنا له وزن الفعل إن عالمية كلا ويعلو يتكلار ምንም ግልጽ የሆነ ነገር ነው በተለይ ወዝን الفعل የሚለው ضرب ላይ አይሄድም ወዝን الفعل እኮ የራሱ ቅድመ ሁኔታዎች አሉት የራሱ መስፈርቶች አሉትና እዚህ ቦታ ላይ የሚታሰብ አይደለም ሁለቱ ኢዕራቦች በቂዎች ናቸው وهو قسمان الواو عاطفة مبنية على الفتح هو ضمير مفرد مذكر الغائب في محل رفع مبتدا على الفتح قسمان خبر مرفوع على رفعه الالف لانه من المثنى الذي رفعه بالالف ونصبه جره بالياء والنون عوض والجملة المبتدا الخبر مستأنفة لا محل لها من الإعراب لفظي بدل والبدل يتبع المدل من تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ومعنوي الواو عاطفة من يلفت معنوي معطوف تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره بدل بمهون معنى فإن وافق الفاء فاء الفصيحة من يلفت إن حرف شرط وجزم وقلب من يتنال السكون وافق فعل ماض في محل الجزم فعل الشرط من يلفت
لفظ فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر لفظ مضاف والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل جر مضاف مبني على الضمة لفظ فعله لفظ مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره لفظ مضاف فعل مضاف مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره الفعل مضاف والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل جر مضاف مبني على الكسر فهو الفاء رابطة لجواب الشرط إن لالناث رابطة تبالي مبنية على الفتح هو ضمير للمفرد المذكر الغائب في محل رفع مبتدا مبني على الفتح لفظي خبر مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة في آخره والجملة من المبتدا والخبر في محل الجزم جواب الشرط فهو لفظي على إنه والجملة إن مع فعل شرطها وجوابها جواب لأداة شرط مقدرة تقديره إذا علمت ما تقدم لك وأردت التفصيل فإن وافق لفظه لفظ فعله فهو لفظي يبالا كالزبالة إذا مع فعل شرطها وجوابها جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب يبالا طيب نحو وذلك نحو الجملة مستأنفة نحو مضاف قتلته قتلت فعل وفاعل وحد الفعل قتل فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك التاء ضمير المتكلم في محل رفع فاعل مبني على الضم طيب والهاء ضمير المفرد المذكر الغائب في محل النصب مفعول به مبني على الضم قتلا مفعول مطلق لفظي منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره إبالة والجملة من الفعل والفاعل في محل جر مضاف إليه بإضافة نحو إليه مالتنا جميل وإن وافق معنى فعله الواو عاطفة مبنية على الفتح إن حرف شرط وجزم وقلب مبنية على السكون وافق فعل ماض في محل الجزم فعل الشرط مبني على الفتح فعل الشرط مبني على الفتح نعم وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح معنى مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الآخر من عاملها التعذر معنى مضاف فعل مضاف والهاء في محل جر مضاف إليه مبني على الكسر دون لفظه دون منصوب على الظرفية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخر دون مضاف لفظ مضاف والهاء في محل جر مضاف إليه مبني على الكسر الظرف متعلق بوافق وإن وافق معنى فعله دون لفظه فهو معنوي الفاء رابطة لجواب الشرط مبني على الفتح هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح معنوي خبر مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والجملة من مبتدا الخبر في محل الجزم جواب الشرط جملة الشرط والجواب جملة معطوفة على الجملة التي قبلها في كونه ايش جوابا لأداة شرط مقدرة مالتنا نحو وذلك نحو الجملة مستأنفة نحو مضاف جلست فعل وفاعل وحد الفعل جلس فعل ماضي مبني على السكون التاء ضمير المتكلم في محل الرفع فاعل مبني على الضم قعودا مفعول مطلق معنوي منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره والجملة من الفعل الفاعل في محل جر مضاف إليه بإضافة نحو إليه وقمت وقوفا الواو عاطفة مبني على الفتح قمت فعل وفاعل وحد الفعل قم فعل ماضي مبني على السكون التاء ضمير المتكلم في محل رفع فاعل مبني على الضم وقوفا مفعول مطلق معنوي منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره والجملة من الفعل الفاعل في محل الجر معطوفا وما أشبه ذلك الواو عاطفة مبني على الفتح ما اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة واحد في محل الجر معطوف مبني على السكون أشبه فعل ماضي مبني على الفتح فاعله ضمير مستتر فيه جواز تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح ذا اسم إشارة يشار بها للمفرد المذكر الغائب لمقارنتها باللام في محل نصب مفعول مبني على السكون اللام لبعد المشار إليه مبني على الكاف حرف دال الخطاب مبني على الفتح الجملة من الفعل الفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب كدي إعرابه بزيه ملكو تتناقل كذي بحالا بعد رئيس كافتا بحالا نغنيالن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثرا بسم الله الرحمن الرحيم سلا مفعول مطلق سلا إعرابهم سلا مابراريهم التناقنال أهون أدس رأسنا من قبو يقول المصنف رحمه الله تعالى باب ظرف الزمان وظرف المكان
باب ظرف الزمان وظرف المكان ظرف الزمان ظرف المكان بمبال يميتاوقوت منصبوችን የሚናገር ነው እነዚህ ሁለታቸው مفعول فيه بمبال ይታወቃሉ مفعول فيه بمبال ይታወቃሉ መፋዒሎች በተደጋጋሚ እንዳነሳሁት 5 ናቸው مفعول به አለፈ مفعول مطلق አለፈ مفعول فيه ያሁኑ ርዕሳችን ይሆናል طيب ቀጥሎ مفعول لاجله አምስተኛው مفعول معه ናቸው እነሱም ይመጣሉ ኢንሻአላህ ተዓላ እዚህ ቦታ ላይ አሁን ظرف الزمانና ظرف المكان المفعول فيه በመባል ይታወቃሉ ተግባባን አንድ ስም አላቸው ማለት ነው جميل الظرف هو لغة الوعاء ظرف ማለት የቋንቋው ትርጉሙ وعاء ማለት ነው وعاء ማለት ዕቃ ማለት ነው ዕቃ ማለት ነው خلاص جميل እዚህ ቦታ ላይ ግን ظرف الزمانም ቢሆን ظرف المكانም ቢሆን የራሱ ዴፊኒሽን አለው ሙሰኒፉ ረህመቱላሂ ዐለይሂ የሚያስቀምጣቸው አለ ዘማን ማለት ያው የምታውቁት ነው ጊዜ ማለት ነው መካንም ቦታ ማለት ነው እነዚህ በአንድ ላይ አድቨርብ የሚባሉት እኮ ናቸው አንድ ግስ ወይም አንድ ቨርብ እነዚህ ነገሮች ያስፈልጉታል አንድ ስራ ስትሰራ ከጊዜ ውጭ ወጥተህ አትሰራም ተግባባን ተቦታም ተነስተህ አትሰራም ቦታ ይኖረዋል ጊዜ ይኖረዋል ያ የሰራኸውን ስራ የሚገልጸው ቦታ ወይም የሚገልጸው ጊዜ ظرف በመባል የሚታወቀው እሱ ነው ለምሳሌ ያክል صمت يوم الاثنين صمت اليوم بل ጾም ነው እንግዲህ ስራ መቼ ነው የተሰራው يوم الاثنين يوم الاثنين ተግባባን ይሄ يوم الاثنين ያለው ظرف الزمان ይባላል ظرف الزمان ጾም የሚባለው የት ላይ ነው መቼ ጊዜ ነው መቼ ቀን ነው የሚለውን እየገለጸ ነው اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي اليوم منصوب على الظرفية يبالا إكمال الدين متى حصل يدين مولنت متشنو يتكسته يبال اليوم عرفا قرالي يالونو نبي عليه الصلاة والسلام جان قضي متاجو زاري عرفا قرابان لهبت مالتنا زاري سلاتشو يزاريون زاري እንዳታዩት ማለት ነው እዛው አረፋ ጎራ በነበሩበት ሰዓት ነው አልየውም የተባለው ለነብዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም አንፃር ነው ማለት ነው እና ኢክማሉ ዲን የተገኘበት ጊዜው ተገለጸ اليوم الذي وقفت فيه في عرفة عرفة ላይ ቆመህ ባለህበት ቀን ላይ ማለት ነው ትርጉሙ ስለዚህ ظرف الزمان ማለት ይሄ ነው ظرف المكانም እንደዚሁ ነው جلست امامك ካንተ ፊት ለፊት አለው ቦታ ላይ ቁጭ አልኩኝ ልል እችላለሁ መቀመጤ የተገኘት ነው ከኋላህ ነው ከቀኝ ነው ከግራ ተለያዩ ቦታ ላይ ፊት ለፊት አለው ቦታ ስለዚህ ظرف المكان በመባል ይሄ ይታወቃል ሁለታቸውም በዝርዝር ይመጣሉ قال المصنف رحمه الله باب ظرف الزمان وظرف المكان ሁለታቸውንም አንድ ርዕስ ላይ አመጣቸው وانما جمعهما في باب واحد አንድ ርዕስ ላይ የሰበሰባቸው ለምንድን ነው እነሱ በብዙ ነገር የሚገናኙበት አለ ግን ገለጻ ላይ ለያይቷቸዋል ሲገልጽ ظرف الزمان ለብቻው ظرف المكان ለብቻው ነው ያደረገው ባንድ ላይ ደብልቆ ዴፊኒሽን ቢያስቀምጥ ኑሮ ምናልባትም ለጀማሪ ሰው ሊያስቸግር ይችላል ለብቻ ሲያስቀምጣቸው ግን ማሻአላህ ይሄም ظرف الزمانም በግሉ ይዟል ظرف المكانንም በግሉ ይዟል ለማያዝ ወይም ለመማር ለመረዳት ስለሚመች ወይም ጥሩ ስለሆነ መየዘሁማ في التعريف تعريف ላይ ለይቶ አስቀመጣቸው ማለት ነው نعم قال رحمه الله ظرف الزمان ظرف الزمان ብሎ ማለት هو اسم الزمان የጊዜ ስም ነው የቦታ ስም ወጣ የዛት ነገር ስምም ወጣ ሙሐመድ ዘይድ ኻሊድ ኢስማኤል የሚለው ቃል ظرف الزمان አይባልም ምክንያቱም የነዚህ ቃላቶች ትርጉም ምን አይደለም ጊዜ አይደለም ከዚህ በመነሳት ظرف الزمان ብሎ ማለት اسم الزمان فعلም እንደማይሆን እየገለጸ ነው اسم አለው خلاص اذا በዚህ ወጡ እሺ ቀጥሎ ምን አለ
المنصوب منصوب على مجرور يوضع مرفوع يوضع يوم الجمعة يوم مبارك بل يوم ياهن ظرف الزمان مالت أيجال لمن لأنه لم يكن منصوبا منصوب سلال هنا مجرور من الزهون صمت في يوم الخميس جار مجرور نوم يبالا يه نجي الظرف تبلو بس لحجو أي الرام وإن كان هناك وقوع الحدث في الظرف نعم ما أنه من الصبا ويميلون سن ملكة دقمو ظرف الزمان من الصبا فعلنا وإن كان لازما قابيهون سين الصبال بنقرأت اللي مفعول به مفعول مطلق مفعول فيه مفعول له مفعول معه مفاعل الخمسة ميبالوت سين الصبو مفعول به متعد فعلنا من الصبا تراماج مهون اللبت تراماج هنا قسم هون يقدنا ሌሎቹ ግን ላዚምም ሊሆን ይችላል ገባችሁ ምላችሁ መፍዑል ሙጥለቅ ላዚም ሊሆን ይችላል መፍዑል معه ላዚም ሊሆን ይችላል የሚነሱት ነገሮች መፍዑል فيهم ላዚም ሊሆን ይችላል قمت قياما ላዚም ተግባባን ስለዚህ አሁን ظرف الزمان منصوب ሲባል بالفعل او ما اشبه الفعل ነው መቼም تنصيبه بالواقع فيه مظهرا كان والا فنوه المقدر ይላሉ ابن مالك رحمه الله عليه فنوه مقدرا እና متعد مهون مسفرت على اللمنة مالتنا جميل بتقدير معنى فيه على حذف مضاف يفي معنى يتعصبه نو الذي هو الظرفية يفي معنى بزو معنى الله في سبب متهنا لك السوسار لم يتفلقوا بمسرتاوي النت يميتاوق اترغمانه من النص ظرفية وسط مالت متاسعيو أنا في الغرفة كلاس وسط في يالو ترجمناه الدرهم في الكيس الماء في الكوز نعم في مالت ترجمة مسارة يترجمه يهنا يهن معنى بما السب يتنصبنا صمت اليوم في اليومين في اليوم أيجد اليوم يالو قال ترجمه كأنه وسط ጾምኩኝ ነው እንጂ ቀኑን እንኳን አንተ አትጾም ቀኑ አይደለም የሚጾመው ቀኑ ውስጥ አንተ ጾመህ ትውላለህ ትርጉሙ ይሄ አይደል ከዚህ በመነሳት المنصوب بتقدير أي بملاحظات معنى في بتقدير في ያለው እንግዲህ የግድ بتقدير معنى في ብለን እንቀድራለን ማለት بتقدير معنى في ብለን መቀደራችን የማይቀር ይሆናል ማለት ነው طيب የፊ معنى በምንልበት ጊዜ يفي معنى جراش يللو يوطال كما في قوله تعالى يخافون يوما لظرف الزمان مثالي معناتنا ظرف مكان لا يمون يخافون يوما مالت قانون يفروتال معناتنا قانون وسط يفرالو አይደለም ሙባለጋ ታስቦበት ነገሩን በጣም ከቀኑ ውስጥ የሚከሰተው ክስተት የሚያስደንቅና ከባድ ከመሆኑ የተነሳ ቃኑን ይፈሩታል ነው እዚህ ጋር የተፈለገው ተግባባን كذي بمنسات منصوب سيهون اسم الزمان يفي معنى كللو لهنا يجل طيب كذلك في مثل قوله تعالى وترغبون أن تنكحوهن زيقا عن نكاحهن تبلو يقدرال عن قدي مستريانات سيصدر مجرور هونال مجرور ميهونو بمندنو بلان سن ملكت بعاني هونال بفي ميهونال بفي كهونه اسمه الزمان يهون يميلو يعوطوال عن كهونة متقدرو يفي معنى አይደለምና ብለን ከዚህም بتقدير في ከሚለውም ማስወጣት እንችላለን اسم الزمان የሚለውም የሚያስወጣው ቢሆን እንኳን ስለዚህ بتقدير معنى في ማለት ትርጉሙ ይሄ ይሆናል ማለት ነው طيب ሌላው نحو اليوم ምሳሌዎችን ሊያስቀምጥ ነው اليوم ያልከውን ይመስላል اليوم ظرف الزمان ሆኖ ተነስቦ ይመጣል ሱምቱ اليوم ትላለ يوم ብሎ ማለት ፀሐይ ከወጣች ፀሐይ እስከምትገባ ላለው ሰዓት يوم ይሉታል አንዳንድ ጊዜ ለሊትንም በሚያቀፍበት መልኩ ሊጠቀሙት ይችላል بمعنى الوقت ሰዓት ማለት ነው በቃ በዛን ጊዜ ለሊትም ሊሆን ይችላል والليلة ሁለተኛው ምሳሌ الليلة ያልከው ነው ይሄም ፀሐይ ከገባይ ጀምሮ ፈጅር እስከሚወጣ ድረስ ወይ ፀሐይ እስከምትወጣ ድረስ ያለው ሌይል ይባላል
قمت الليلة تلالة أي في الليلة ليلتون قمي أدركوي معناته الليلة منصوب على الظرفية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره يبقى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا منصوب على الظرفية أي في الليل أي في الليل ما لازم نتركم وبال طيب أهنم ليل ربما يطلقونه أحيانا لمطلق الوقت عندان دي لما نيوم ساعات للتقموت يجلال وغدوة طوات مالتنا غدوة بلو مالت من دنو فجر كوتا جمرو صحايش كمتوطا اسكالو درس غدوة بلو يتقموتال ويم دمو كصلاة الصبح جمرو إلى طلوع الشمس لنلم نشلالن إهم يام ገለጻዎች ናቸው ወይም ደግሞ ትርጉም ናቸው አቲከ ጉድወተን ትላለህ ጠዋት መጣለሁ ማለዳ መጣለሁ ማለት ነው ወቡክረተን ሌላኛው ምሳሌ ቡክራ ነው ቡክራ ያልከው ደግሞ ምንድነው አወለ ነሃር ነው ከፈጅር ፀሐይ እስከሚወጣ ድረስ ወይ ፀሐይ ከወጣ ጀምሮ ከፍ እስከምል ድረስ ቡክራ ተብሎ ይጠራል አቲከ ቡክረተን ጠዋት ሰዓት ማለዳ መጣለሁ ማለት ነው ወሰሐራንም እንደዚህ ነው አቆሙ ሰሐራን ይሄ ደግሞ የሌሊቱ የመጨረሻ ሰዓት ሰሐር ይባላል የመጨረሻው ሌሊት ወገደን ይሄ ደግሞ ነገ ማለት ነው አቲከ ገደን ትላለህ ወዓተመተን ማታ ማለት ነው ማታ ፀሐይ ከመሸ ጀምሮ እስከ 3 ሰዓት ገደማ ያለው ዓተማ ይባላል فلذلك تسمى العشاء عتمة العشاء راسو عتمة تبلا متقربت አጋጣሚ አለ وان كان هنالك نهي ايضا طيب وصباحا صباح ያልከው ነው صباح ማለት ደግሞ ረፋድ ወይም ጠዋት ማለት ነው ፀሐይ ከወጣ ጀምሮ እስከ 6 ሰዓት ገደማ ያለው ሰባህ ይባላል የሱ ተቃራኒ ወመሳአን ያልከው ነው ይሄ መሳአን ያልከው ደግሞ ከሰዓት ማለት ነው ትርጉሙ ከ6 ሰዓት ፀሐይ እስከምትገባ ድረስ ማለት ነው ይሄ አንዱ ትርጉም ነው ለሰባህና ለመሳ ሌላኛው ትርጉም ሰባህ ያልከው ከሌሊቱ 6 ሰዓት ጀምሮ እስከ ቀኑ 6 ሰዓት ድረስ መሳ የሚለው ደግሞ ከቀኑ 6 ሰዓት ጀምሮ እስከ ሌሊቱ 6 ሰዓት ድረስ ይሆናል ብለው የሚተረጉሙ ሰዎች አሉ ማለት ነው እንግዲህ መሳ እና ሰባህ ትርጉማቸው ይሄ ይሆናል አላህ ፈቃድ ከሆነ እንግዲህ ዛሬው ትምርታችን እዚህ ጋር የሚቋጭ ነው የሚሆነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፈቃዱ ከሆነ በሚቀጥለው ትምርት የምናሟላቸው ይሆናል ማለት ነው እስመ ዘማኖችን ወኢላ ሊቃኢን አኸር فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا